كنا من مليون اخوه انت شنين ذو مثل نكني ذات مثل يا شعب دالي الفتنه دالي الفتنه دالي الفتنه ما تطيحوش في الفخر رانا خاوه ابناء البلد الواحد احبتي ها هي الجزائر ذلك البلد الذي لطالما احببناه هذه الايام يحترق وقلوبنا معه تحترق بردا على ارض الجزائر كوني احرقت يا نار الفؤاد فهوني اهلي هناك واخوتي اهلي هناك واخوتي ودموعهم قد أغرقت يا نار منك عيوني آه يا جزائر ديار وأرض كالجنائن تخرب وروح وريحان هنالك يسلب إذا ما حريق أتلف الحسن والحلا وحاصر أرواحا وما منه مهرب فليس سوى ربي فليس سوى ربي له إن تأججت لضاه فيأتي الأمر والله يغلب يقين يقين أبينا ذا الخليل وقد بغوا عليه فكان الجمر كالماء يسكب بتكبيرنا تنزاح نار وتنطفي فقولوا إذا شبت هو الله أكبر أهلنا في الجزائر تحترق الأرض إذا احترقت قبلها الضمائر ورماد الأرض يعمر وأما خراب النفوس فلا يرمم فتوحدوا يا رجال توحدوا يا أبطال توحدوا يا توار ولا تفجعون بكم ولا تشمتوا بكم الأعداء اللهم بردا وسلاما على إخواننا في الجزائر اللهم إن الأرض أرضك والسماء سماؤك والنار نارك لا يحييها غيرك أطفئها بقدرتك يا من لا يعجزه شيء في السماء ولا في الأرض ربنا إنا نستودعك أهلنا وبلادنا الجزائر ربنا اجعلها بردا وسلاما يا أرحم الراحمين اللهم اجبر ضعف إخواننا في الجزائر اللهم أمنهم يا رب العالمين اللهم احفظهم وكلهم عونا وحفيظا اللهم اشف مرضاهم واجبر كسر قلوبهم ورد مفقودهم وارحم موتاهم يا رب العالمين صبرا آل جزائر سيزهر الياسمين بإذن الله